سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتكفينا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات في الحياة بعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات وقاضي الحاجات وكافي المهمات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. جزا الله عنا صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. لا توقف يا زلمة. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مرشدي يا خاتم النبيين. جزا الله عنا صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله.